عندي واحد السؤال. الجالية الجزائرية المقيمة عند ماماهم فرنسا، بعد موت الشاب نايل رحمه الله عليه، والله يصبر الام ديالو ويجعل مثواه الجنه، قدرتوا تحرقوا المدارس، وقدرتوا تحرقوا الحافلات، وقدرتوا تسرقوا المتاجر، وقدرتوا تسرقوا المحلات الكبرى، وقدرتوا تدخلوا les supermarchés، وقدرتوا ايضا تمشيو حتى لحديقه الحيوان وتطلقوا سراح داك الحيوانات كلها اللي كاينه. الغريب في الامر، شفتكم ما قدرتوش تطلعوا تطلقوا سراح داك الجماجم ديالكم من المتاحف ديالها. واش السبرديله اللي سرقتو والموناضه اللي سرقتو واش حسن من الجماجم ديال الشهداء ديالكم؟ جاوبوني الله يخليكم.